نعتذر طبعا، انقطاع صار كم يوم ما مصورين، وهذا فيديو جديد. طبعا هذا اللي موجود الناشرة سابقا، كبر قام يطير وراح يعني 3 ايام ورجع. طبعا اخوه نفس الحالة، هم ذيك المرة راح من كان صغير ورجع. هذا بس قوي، يعني ما نخاف عليه. وهسه اليوم راح نحلق اخوهن صغير. تابعوا ويانا، تعلم شلون تحلق الطيور الصغار. طبعا هو المفروض يتحلق اصغر من هذا العمر، بس انا تماهلت عليه، صار عمره هسه 10 ايام. اليوم راح نحلقه. هذا هسه الطير واضح قدامكم. هاي الحلقة في 2026، حضر لنا ريشة همين. الريشة هسه انا اقول لك شنو نسوي بيها. نلزم الطير بهاي الطريقة، تاخذ رجله اليمنى، okay، رجله اليمنى، تاخذ ثلاث اصابع تلبسه. ثلاث اصابع واضحة قدامكم. تسحب على كيفه، تسحب تسحب الى ان تعبر الاصابع كلها، يبقى هذا الاصبع عندنا الورا. شو نسوي؟ هذا بالريشة ندخلها ونسحب بالاصبع. هسه تحلق عندنا، تحلق بطريقة ما تعد الطير وما تعد رجليه. ترجع رجله وتجيبه هسه تخليه هنا. شوفه هسه صار عندنا طير محلق، وهاي حلقته. okay شباب، كلش سهلة. so المفروض اصغر من هذا العمر، يعني 6 ايام 7 ايام يتحلق. تحياتي وتابعونا.